La famille, bien, on se retrouve pour un nouvel épisode de la série Ramadan. Je sais que je vais commencer la série بزاف donc داك الشيء غادي نبقى نطول على هاد لي زيبيزود هادو باش تبقاو على خاطرهم باسكو تبقاو على خاطركم ونبقى على خاطري. دونك إلا عجبوكم لي زيبيزود مع الكريبت ابونا داكور. دونك غادي نديرو بعدا قريبا غادي نمشيو نترينيو اليوم بور لا بروميير فوا غادي نجرب لونطرينمون قبل الفطور. مي افون سا قبل ما نمشيو لاصال باش ندخلو نفطرو شنو غادي نديرو؟ غادي نتعبو محل المعده مازال خاويه باش البوا يكون لو بلو نيت بوسيبل. كيف عارفين في زوتر فيديو كنت في 105.4. دونك دابا اش غادي نديرو؟ غادي نتاكدوا بالبوا واش باقي لو بوا هو هذاك ولا لا. دونك اوني ا 105.4 اكزاكتومون بور لو مومون. والحمد لله حنا غاديين في التشالنج هنا في لو ديفي ديالنا ديال المانتيان. البوا ما يهبط ما يطلع. دابا رمضان صافي سيمانه باش بدات وصافي اون اون سيمين مازال ما تزعزعش فيه البوا تو سامبلومون باسكو تنعرف كيفاش ندير وتنعرف كيفاش ناكل. وهادشي كامل كيف قلت لكم هو اللي غادي تلقاو في هاد لا سيري هادي. دونك مالك تابونا كوم سا تستافد انت وبارطاجي باش كلشي يصير. دونك لا اون فا بريباري ما غيكون عندنا اليوم لا بساعه لا والو مالوغوزمون. دونك انا غادي نجرب داكور حيت شحال من واحد ملي تنسولو درت لكم ان بوست سور انستغرام باش نعرف لافي ديالكم واش فوزيت بلوتو اونترينمون قبل ولا بعد الفطور. كاين اللي كيقول لي قبل الفطور دونك انا قلت جو في با جوجي ما غنقولش لكم لا قبل الفطور مزيان ميم سي فايت جربتها هذه 3 سنين. اليوم غادي نعاود نجربها باش نشوف كيسكو صافي. الوغ انا جو سي انا باغ اكزومبل ما نقدرش ندير قبل الفطور باسكو جي بيزون ديدراتي مون كور. خاصني نشرب اوبليجي خاصني نشرب داكور. ميم سي تنخدم خفيف انا تنشحف دغيا خاصني نشرب. اي ميم ليكم نتوما بور لوتي كونتر كاتابوليزم حسن تخلي لاسونس ديالك ما تريني حتى تكون عندك اون سورس دو بي سي ار الاحماض الامينيه تكون من جهتك. دونك داكشي علاش انا تنصح الواحد يتريني حتى من بعد الفطور داكور. من بعد الفطور سوا نيشان من بعد الفطور قبل التراويح سوا تيصلي التراويح ديالو عند ديك الساعه يمشي يتريني. انا اليوم غادي نجرب نشوفوا اسكو جو في مون سورتير او با. صافي جمعنا الصاك دونك دابا ديريكسيون لاصال. بغيت نشوف معكم واحد الحاجه قبل بغيتكم تقول لي باسكو انا تنحاول ديما جو سوند لا في ديالكم نتوما قبل ما ندير اي حاجه قولوا لي كاسكو فو بريفيري في مونتاج. واش لي مونتاج في لونطرينمون ملي تكون بالموسيقى ولا ملي تكون واحد الموسيقى زعما خفيفه اي تندوي تنكومونتي عليها من فوق. قولوا لي حاجه وحده اخرى عاوتاني بغيتكم تقولوا لي في ليسكاس كومونتير دابا ديروا بوز وقولوها. لي فيديو لي فلوغ تتبغيو لي زيبيزود تتبغيو قل من 10 دقائق ولا اكثر من 10 دقائق باش كلشي يبقى على خاطر. تنحاول ندير داكشي اللي كيعجبكم نتوما. خدمتو نخدم لي باك اليوم انا شويه وتخدموا نديرو بيسبس تلاقاو البيسبس. انا خدمت ليا لا افونتيير مابقاش الوقت غادي نسبيدي فيت في مابقاش عندي الوقت بزاف بور لاسونس ديالي. غادي ندير الظهر هو غيدير لي باك وغنتلاقاو في البيسبس. دونك كيف لكم لي كرو موسكل تندير 3 التمارين لي بتي موسكل تندير Found a passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row, but soon enough everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe. You could be a doctor, accountant, or something sane. But yo, whatever happened to the sky was the limit. I fell in love with music, never thought it was a gimmick. I worked so hard on every tune and every single lyric. My whole identity depended on being artistic. Now you wanna strip that away so you feel okay? Cause if I make it to the top, what does that really say? That you shouldn't have given up, that you made the mistake? But if I fail, you feel much better about picking your lane, right? Yeah, things are gonna get better real soon. Yeah, I'ma just do me, you just do you. I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view, we're gonna make it soon. Just keep pushing through. You're what you got to lose. You're what you got to lose. You're what you got to lose. Just keep pushing through. Cause what you got to lose. لونطرينمون قبل الفطور. قول لي خويا مالك على حالتك مالك؟ انا ما تتبغيش تدخل لي لاص لونطرينمون قبل الفطور. قول لي علاش تصلح انت ديجا الجسم ديالك بوندون 6 سوايع هو في كاتابوليزم وانت تو لو ريسبكتو با ما تحترموش. تقول لي انت في 6 سوايع كاتابوليزم انا غنزيدك. انا ما نحترمكش انا غنتعدى عليك. بصح
بصراحه نساو لونطرينمون قبل الفطور ما عنده حتى معنى ما عنده حتى معنى ابار الا كان فريمون الواحد عنده الميوسكل وباغي يضيعو. الناس اللي كيديروا الميوسكلاسيون ما عندهم لاش يتانيو قبل الفطور سي سني غادي يضيعوا ديك لا ماس كامله اللي العام كامل كيخدموا عليه غيضيعوها. الناس اللي السول اللي يقدروا يخدموا قبل الفطور شكون هما الناس اللي ما عندهمش الميوسكل باغيين غير يطيحوا الشحمه باغيين يجريو شويه كيف تشوف عين ديال ناس كيخرجوا يجريو هذوك ما عندهمش الميوسكل عندهم غير الكاش باغيين يطيحوا. سي فوزافي الشوا الا كان عندكم اختيار تانيو قبل الفطور من بعد الفطور يا بيتو هادشي الصيام هذا الصيام اللي جالس كيخابق لي راسي تانيو من بعد الفطور قبل الفطور ما عندكم لاش تانيو هادشي الا كان عندكم اختيار. الا ما كانش عندكم اختيار ما عليا غير ندعي معاكم. Pour le temps, je garde les mêmes repas, je change pas une équipe qui gagne. Donc, radicon à base de djej, mange qui belle comme djej rose et salade marocaine. هادشي اللي تناخذ انا ديما في الفطور. عندك سورس ديال البروتين مع الدجاج، عندك سورس دو غلوسيد مع الرز، عندك سورس دو فيبر مع الخضره. مع هادشي تدي واحد شويه د لافوكا سورس دو بونفات، واحد شويه زيت العود عرفتي حتى هي سورس دو بونفات. صافي تاكل نورمالمون من بعد لاصال كيكون فيك الجوع. ما نكذبش عليك انا خديت الشكله ديالي هادي واحد ابين قسمين اي ديجا فيه الموت الجوع. الوغ قبل كنت ناكلو بوندو واحد ثلث ساعه حتى نص ساعه ما كيكونش مازال فيه الجوع كيكون كاملين. دونك سا سي لو بون بوين ديال لونطرينمون قبل الفطور مي سي تو سينو بور سا غطيح ميوس كطيح. دونك سا سي لو روبا غادي نستناو حتى واحد ساعتين. لا كولاسيون دونك دابا العشرة و 10 دقائق فوالا 22h10 لو طون تاعنا ناخذ لا بتيت كولاسيون اباز دو بيض. هاد النهار ناخذ البيض تاخذ كي شفتو في ليبيزود اللي قبل خديت حاجه واليوم ناخذ حاجه. دونك صوبت واحد اومليت اون فادير فيها 5 البيضات وفيها البصله اي فيها طون اوسي على الانتيريور. عندك بروتين وعندك وعندك لي فيبر الجلوسيد بلاش ما محتاجش فيه الجلوسيد وصافي غادي ندوز بالماء. دونك سا سي مون دوزيام روبا. العشاء 2 heures après دونك دابا il est exactement 12 دقائق. من بعد ساعتين عاوتاني غادي ناخذ لو روبا لافون دانيير روبا غادي يكون فيه الدجاج اوكي غادي يكون فيه الرز غادي يكون فيه الخضره غادي يكون فيه لافوكا كوم سورس دو فات. دونك فوالا راكم شفتوا كسا في رمضان ولا في العام كامل بوندون العام كامل حنا صحاب الفيتنس on a une certaine routine que ça soit les entraînements الحمد لله كنت نبدل لي زونطرينمون باش ما نملش. مي الماكله سي ابوبري تقريبا بحال الماكله نقيه والماكله نقيه مالوغوزمون قليله. دونك ميم سي الواحد كيحاول ياخذ مره هكا tu te retrouves ديما في لو ميم سيركل ديما tu te retrouves ديما في اون سيغتين كاتيجوري د الماكله. دونك داكشي اللي غتبقاو تشوفوه عند كلشي تقريبا. دونك فوالا هادشي جو سي كو كيمل افورس دو فوار ندرس الحاجه ولكن سي كوم سا راكم عارفين صحاب الفيتنس ما عندهمش الحق ياكلوا داك التخابير. دونك فوالا دونك سا سي لافون دانيير روبا تلاقاو بور لو دانيير روبا السحور. دونك بور لو سحور عاوتاني جو في انكور اون فوا مريبيتي كيف عارفين ça sera à base de caséine. بون راكم شفتوا حنا تندوزو 70% ديال وقتنا في الكوزينه باسكو الماكله هي اهم حاجه في لا مسكولاسيون. لونطرينمون سي جوست 40% ماكسيموم. علاش تعيا ما تريني بحال السلاح. الا ما كليتيش عطيتي الجسم ديالك لي ماكرو نوتريمون اللي خاصينو باش الموسكل يتنفخ راك ما غادي تزيد لقدام. داكشي علاش ندوزو لا بليبار ديال الوقت ديالنا تندويو على الماكله. دونك فوالا دونك كازين بروتين تهضم ثقيله مع هادشي بانكيكس بروتيني مصوبون نتوما فيهم ببروتين افيك سا سورس دو كاربس غادي ناخذ اون بانان اي لا جاشيوها هكا. الواحد ملي كياكل 4 لي روبا كل ساعتين 3 سوايع تقريبا ما عندوش بلاصه باش ياكل كثر من هادشي. اي ما بتيت استوس كيف قلت لكم باش نخلي الماء في الموسكل ديالي كاس ديال الماء وتندير فيه ان بو دو سيل دو مير. فوالا دونك سي لا فان دو لا فيديو. ما غاديش نزيد نطول عليكم كثر من هادشي. بغيتو لادريس ديال نايك ستور غنخلي لكم هنا كيف ديما ابونيفو راكم ما خاسرين والو. ان بتي بوز بلو عجبتكم لا فيديو بارطاجيها الا استفدتي باش كلشي يستافد. اي ديسي لا داي جو البنات جو vous dis à très bientôt inchallah pour un nouvel épisode.